السلام عليكم متابعي قناة عبد الحكيم للمعلوميات، مرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد والحلقة الجديدة. أتمنى تكونوا بخير وبصحة جيدة. العديد من الأشخاص يبحثون عن المؤثرات الصوتية، سواء لمقاطع الفيديو الخاص بهم أو لإنشاء فيلم قصير أو شيء من هذا القبيل. في حلقة اليوم أتيناكم بموقع رهيب لتحميل لتحميل المؤثرات الصوتية. طبعا ستجدون رابط الموقع في الوصف أسفل الفيديو. هذا الموقع من شركة وندرشير، الصناعة لبرنامج فيلمورا للمونتاج، فيلمورا برو، وفيلمورا سكرين لتصوير الشاشة. الموقع جد رهيب، يوفر لك تأثيرات صوتية، ساوند افكت. فالموقع جد رهيب. تبحث عن أي شيء تريده. من هنا الفلتر الخاص بالأصوات، ويمكنك البحث من خلال هذه الأيقونة. على سبيل المثال سنختار سيتي. سيتي ننتظر قليلا وستظهر العديد من الأشياء الخاصة بالسيتي أو الكارز الموقع رهيب بمعنى الكلمة. فيه العديد من الأشياء. السيتي أي شيء تريد أن تبحث عنه في هذا الموقع الرهيب. لديهم حتى قناة في اليوتيوب، يمكنكم التحميل مباشرة من قناة على اليوتيوب عندما ينشرون فيديو فيلمورا. فيلمورا افكس يمكنكم استعماله في اي برامج اخر، ليس شرط فقط فيلمورا. توجد طيور، حيوانات. الموقع وهذه القناة اسلحة، حيوانات، اشخاص. الموقع جد رهيب، لصنع فيلم او صنع لعبة او صنع فيديو احترافي او اي شيء. الفيديو رهيب جدا. لا تنسى الاشتراك في القناة إن أعجبك الفيديو. نصل إلى الحلم أو الهدف القادم هو 500 مشترك. وإلى هنا يا أصدقاء، كان معكم عبد الحكيم، وإلى اللقاء، نلتقي في فيديو جديد إن شاء الله.